السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة تربية الحسون، الصفحة الرسمية. معكم جلال. صلوا على رسول الله ليصلى عليكم عشر. إخواني أخواتي، الموضوع تاع اليوم هو تحذير شديد، يعني تحذير اللي ما يأخذش بالنصيحة فلا يلوم إلا نفسه. يعني القناة تاعي أنا نشتغل معكم على كل شيء، ماهوش على التزاوج فقط، اشتغل معك على العلاج والتزاوج، وخاصة هدفي إنقاذ أرواح العصافير. يعني إذا هو الهدف تاعي كما نقول باه نديهم أجر، ونطلب منكم أنكم تدعوا لنا بالصحة والعافية وطول العمر، وإن شاء الله نبقى معاكم للآخر كما تفهمنا، وإن شاء الله نتعلموا مع بعضنا. اليوم درس تاع اليوم اللي خصصته هو عند ارتفاع درجة الحرارة الشديدة. يعني كي تفوت درجة الحرارة لو 31 من 31 حتى 36 40 فما فوق، لازم عليك أخي المشاهد. كاينة ناس بعثت لي رسائل كثيرة: عندي كناري ماتت، عندي فرخ حسون مات، عندي فرخ كناري مات، عندي حسوني عنده 4 سنين مات، عندي كذا مات، عندي طير زبرة مات، عندي كذا. علاه؟ إخواني أخواتي، انا كي ننصحك في حاجه روح ديرها طول بلا غير ما تخمم. يعني انا اني عايش معاه الحسون انديري عشت معاه في الغابه، فهمنا يا جماعه؟ يعني وش عشت وش نعرف انا نعت لك معايا اوصي. شوف خويا، كي تطلع درجه الحراره وش دير؟ اولا كي تعود انت تعمل، يعني تخدم، ولا تسافر، ولا غائب، ولا ما عندكش شكون يهتم لك بالفراخ وما شابه، هذه الرسالة موجهة اللي عنده حسون كناري، فراخ حسون، فراخ كناري، أنثى حاضنة على البيض، ما شابه كذا، موجهة كل الطيور. يعني كي تعود غايب، ولا مثلا تخدم من 8 حتى 12، درجة الحرارة تبدأ تقوى من 11 تاع الصباح وروح. وش دير انت؟ تقدم الأكل، وما عادش تقدم كيما نقولو احنا غير البراقة وأنواع البذور تاع البراقة. تقدم الأكل تاعك، تقدم المشربية تاع الماء، والعنصر الأساسي أنك كل يوم حاول أنك تحط حوض للاستحمام. دوك نقول لكم عليه. في فصل الصيف قارورة الماء للشرب تستبدلها مرتين. يعني كي تنوض على الصباح تبدلو الماء، كي تروح في العشية تبدلو الماء. يعني الحسون تاعك كي تحط له قارورة تاع الماء بوندون لا جورني هذيك كامل، في فصل الصيف يسخن الماء. كاين حسون ولا كناري كي يجي يشرب من الماء يلقاه ساخن ما يشربش منه، يشيح ويموت لك بالعطش. يعني لازم عليك مرتين، دو فوا باغ جور، تي شونج لا بوتي دو، يعني لا بيفات. هذه النقطة الأولى. ثاني حاجة تركز عليها ديما، حط حوض الاستحمام. يعني يكون العصفور تاعك surtout je vous concentre sur les Canaries. يعني ركزوا على لي كناري. كناري ماهوش لو بلو ريزيستي كيما الشاردون، ما يريزيستيش كيما الشاردون. الشاردون يقدر يصوفي روحه في بعض الحالات، بصح الكناري راهو ما يصوفيش روحه. حط حوض الاستحمام. علاه؟ كي الكناري ولا الحسون كي يحب يجي يشرب من المشربية تاع الماء يلقاها سخونة، يروح مباشرة يحاول انه يشرب من حوض الاستحمام. لهنا من نعتيه. كي مثلا يشرب من مشربية الماء ويكون بارد الماء وترتفع درجة الحرارة، يعني الشيلي هذاك الساخن، ما يلقاش كيفاه يبرد روحه ويهبط مباشرة لحوض الاستحمام ويستحم فيه باه يمنع روحه. ثالثا، كي الحسون ولا الكناري ما تقدمش ليه حوض الاستحمام في فصل الصيف وما يلقاش كيفاه يبرد روحه، درجات الحرارة تأثر على الحسون ولا الكناري ويطيح الريش ويبدل لك الريش قبل الوقت نتاعو. فهمني يا جماعة؟ هذه هي بعض الأخطاء اللي يقعوا فيها المربين. يعني قادر الفرخ تاعك يبدل لك الريش في غير وقته، وهنا تولي في مشكل، يولي يفتح لك قبل الربيع، تولي في مشاكل كثيرة. لكن لقيتي حسون تاعك ولا كناري ولا أي طائر مطيح ريشات في القفص، عندك عاملان: هو تخلع من حاجة ولا شدت درجة الحرارة يطيح له الريش. لكن شفتي جهة صدر البيضاء هذيك تاع الحسون مثلا ما تشوفش في الريشة تاعو عادية، تشوفها بدت انديريك، تشوفها تبان لك شايحة هك، معناها الحسون متأثر بدرجة الحرارة. رابع حاجة تركز عليها في فصل الصيف، كي تعود عندك جهة فيها سخانة ياسر، مثلا الشمس تضرب في البالكون، انت حاول انك الحسون تاعك يقعد في السيشوار. يعني سيشوار فيه رطوبة ما يكيسوش الشمس ياسر. خامس حاجة ولا سادس حاجة، حاول انك تعلق القفص على بعد 2 متر
ما تحطوش حتى يكون قريب للبلافون، يعني سخانة كاملة راهي تطلع للبلافون. حاول انك ما تحطش ولا تعلق الفرخ تاعك مقابل الكوزينة، يعني هذيك مطياب واحد تهلك العصفور. سابع حاجة ولا ثامن حاجة، كي تشوف الحسون تاعك ولا الكناري يفتح في الفم تاعو، اعرفوا باللي راهو عطشان ولا بدا ينهج، اعرفوا باللي درجة الحرارة راهي مأثر عليه وراح يمرض لك. هذه بعض النقاط اللي ركزت عليها اخواني باه نصوفيو لكم الفراخ تاعكم العام هذا ان شاء الله في الصيف، باسكو نشوف في حالات كثيرة تاع موت الفراخ باسباب تافهة. اخر حاجة نركز عليها والمهمة جدا زعما نسيت، او كي من نكتبش على ورقة ننسى المواضيع. عندك زوز حوايج تقدمهم للعصفور تاعك، انا نخدم كيما هاك، خدمتي مع الفريق تاعي كيما هاك. عندك السلطة الخس ولا عندك الخيار. الخيار مليء كيما نقول احنا المياه، فيه الماء يرومبلاسي في الجسم تاع الحسون والكريم من الداخل حوايج ياسر، يعني ما يخليش العصفور تاعك يشيح لك من الداخل. ما تخليش العصفور تاعك في فصل الصيف ياكل غير براقة ساك. الخيار تمدو مرة في الأسبوعين ولا في الأسبوع ونص، يعني كثرة تقديم الخيار تؤدي إلى إسهال شديد. مرة في الأسبوع ونص ولا في الأسبوعين. السلطة تقدر تمدها مرة في الأسبوع ولا مرتين في الأسبوع. يعني السلطة أي فيها الكثير من الأملاح المعدنية والمياه، ومن هنا تخلي العصفور ديما كيما أنت في فصل الصيف، كي يجي الصيف تولي تكثر من شرب الماء باه الكور تاعك ما يشيحش، الكبدة تاعك ما تشيحش. هذه هي نفس العملية. كان معكم خوكم جلال، نمد المعلومات بدون اختلاس، ومدش المعلومات سطحية، وبكل نية وثقة. متنسوش تدعوا لنا بالخير فقط وطول العمر، ودعمونا بالإيجاب باه يوصلكم غير جديد. سلام.